صباح النور يا الحباب، صباح الربح عليكم. مرحبا بكم في palais la reine. هاد le palais، هاد القصر راني نرحب بكم فيه اليوم في قناتي، قناة يوميات نينا. جبت لكم تخفيض بنسبة 40%. شوفوا هاد البوتيك راه داير liquidation على les tenues هادو ديالو، وزيد على liquidation اللي راه دايرها راه داير code promo moins 40% لكل الزبائن اللي يجوا من طرفي، اللي يقولوا له جينا de la part de يوميات نينا، قولوا له بلي شفنا la vidéo تاع la chaîne YouTube يوميات نينا وجينا من طرفها، راح يزيد ينقص لكم على les prix اللي راه دايرهم، يزيد ينقص لكم 40%. نعم ما تنخلعوش. شوفوا هاد القفاطن، الله الله، ان شاء الله هاد الفال يكون فال الشباب عليا وعليكم. ان شاء الله ربي يرزق كل وحده برنوس ستر، واللي رايحة عروسه ان شاء الله ربي يهنيها، ان شاء الله زواج الدهر، واللي مازال ما جا مكتوبها ان شاء الله ربي يجيب لها مكتوبها ويجيب لها نصيبها على حسب قلبها وعلى حسب واش متمنيه. شوفوا هاد les robes princesse، هاد les robes blanches، هاد القفاطن كاين اللي راهم déjà portées وراه يكري فيهم، الكريه راح يحبسها la fin novembre. عطولو la date برك تاع عرسكم، هو يقول لكم est-ce que يقدر يكريكم ولا لا. وكاين قفاطن ولا des tenues les portées déjà خطره زوج هكا راه يبيع فيهم avec un très bon prix، ما تراطوش. القنبلة القنبلة كيما هاد القفطان، لا الله، شوفوا من اللور كامل مخدوم ومخدوم تاني من القدام، راه فيه 3 4 couleurs normalement. قلت لكم كاين قفاطن اللي déjà راهم ملبوسين خطره زوج وراه يبيع فيهم ب un prix bas، وكاين اللي jamais ملبوسين، مش كامل ملبوسين، وراه ثاني تيبيع فيهم ب prix سومه هبال، سومه الدهش. ماذا بيا كامل تروحوا لعندو تشوفوا les tenues اللي راهم باقيين له وتبروفيتيو le maximum. اليوم vraiment انا كنت لعندو انا وماما، وجاو عنده des يعني عرايس، كاين اللي هكا عندهم سبات، كاين اللي يحبوا يطفروا des tenues ليهم هما حبوا يطفروهم، vraiment ما ندموش. اليوم الخطيف الخطيف اليوم. شوفوا هادو jamais portés كيما راكم تشوفوا، هادو تاع عروسه، الله الله. وراكم عارفين هاد العفايس genre كي تلبسوا مع المشطه مع العروسة كي تماكيي كدا تعلى وكامل ب les talons يزيد يبان البها ديالهم. donc واش نقول لكم، ما تراطيوش هاد l'occasion، مانيش حبيتكم كامل تراطيوها. راني مخليت لكم numéro téléphone، روحوا قولوا له جينا من عند يوميات نينا. على les prix قلت لكم اللي راه دايرهم راح يزيد ينقص لكم 40%، راح يزيد يساعدكم. شوفوا الله يبارك هذاك القفطان و les tailles، الحاجة الشابة اللي عجبتني اللي عنده les tailles حتى فوق 50، حتى 50. les robes soirée اللي عنده، شوفوا انا كاين اللي غير صورتهم، كاين شغل ما قدرتش نكاميري كلش tellement كاين بزاف des trucs. بروفيتيو ال maximum. اليوم جبت لكم plan، جبت لكم حاجة شابه بزاف اللي ما لازمش كامل تراطيوها، اللي لازم يعني كامل تبروفيتيو منها ال maximum. مول المحل حمزة، حمزة بزاف ناس ملاح، انسان بزاف gentil، على بالي بلي حيفرحكم كاملين، على بالي بلي ما كاش فيكم راح يعجبها قفطان ولا تعجبها robe soirée ولا n'importe quel truc يعجبها ويخليه لها في خاطرها. على بالي بلي حيدير معاكم le maximum كيما دار معايا انا وكيما دار اليوم مع بزاف عرايس. donc واش نقول لكم، بروفيتيو بروفيتي يا مدام، بروفيتي، ما تخليش هاد العرض يروح. على بالكم déjà نعطيكم شوية les prix ولا ما كان لا. هاد القفاطين مليون، مليون و200، 900. ما كنتش حابة ندهشكم كامل هكا، بصح ولا غير قلت لكم هاد الكراكويات مليون و100، مليون و200، وقلب الشعرة الحره، الفتله الحره، القطيفه الحره، vraiment à ne pas rater. هادو تاع دراري صغار تاني تي ما يغيروا كامل les couleurs، عنده كامل les tailles، عنده تاني تبلاج. هادو راه داير لهم، راه يبيع فيهم هما genre la veste بالمحرمه والسروال شلقه. Normalement راه داير لهم 4000 دينار، قطيفة حره والفتله حره. شوفوا عبالي بلي حيدير معاكم، راح يساعدكم. عنده القفاطن تاع دراري صغار، عنده تاع الختانه تاع les garçons، ولا عندها وحده وليدها حبه تختنو، ولا عندها فهمتوا حبه تطفر، يعني اللي حبه ما باليش انايا حبه تشري وتخبي هكا الولادات تفرحهم في la crèche، يكون ناير، تكون كاش مناسبة مولود ولا بنتها ولا وليدها يروحوا بهم la crèche يتصوروا يديروا des photos souvenirs، يعني تلقاوهم. على بالي ما تراطيوش يا جماعة. تاني عنده الكراكويات. كراكوات ولا كراكويات، مش كيفاش نقولوا لهم. عنده les caracos يهبلوا كامل les tailles، عنده حتى la taille 50 و 50 ولباسه صح. Les couleurs ال aubergine، ال vert، ال grenat، ال bleu nuit، كلش القطيفه الحرة وبالفتله، الله الله، الحرة وتقال vraiment vraiment vraiment. كي ترفدوها ثقيل ثقيل، كي تلبس واقف وحاجه ما دارتش. شوفوا الله يبارك، سيت نكاميري لكم ال maximum، فهمتوني؟ سيت نكاميري لكم ال maximum. Y avait beaucoup de monde، كان كاين بزاف les clients ومازالت كاينه سلعه، مازال كاين les occasions. راه عنده les plateaux miroir، عنده les plateaux تاع les fiançailles، عنده المخاد تاع التصديره، عنده des souliers، عنده les accessoires، عنده خيط الروح، عنده تاني les sabots، عنده les pochettes. طفروا، هذه هي اللي نقولها لكم، طفري يا مدام، طفري لك، طفري لاختك، طفري لصاحبتك، طفري لبنتك. ما تراطيوش هاد la promo. على بالي بلي راح تعجبكم، على بالي هاد le plan راح يفرحكم كما فرحني انا وفرح اليوم بزاف وليات. ان شاء الله ربي هو تاني تيفرحوا. Donc على بالي حيدير معاكم، على بالي بلي تشرو بالسومه اللي تحبوها نتوما. برك عليكم تقولوا له يوميات نينا جينا من عندها، راح يدير لكم ال code promo هذا، ينقص لكم 40% على le prix اللي راه دايرة هو. Vraiment راح يساعدكم، راكم رايحين تفرحوا وراكم رايحين تجوا تكومونتولي وتشكروني على هاد ال plan، je suis sûre et certaine. Donc شوفوا لهنا هاد les vestes تاع كاراكو، تاع وحده عويتقه، وحده تحب تلبسو بسروال jean، بال jeans. على بالي dernièrement ولاو هكا يحبوا يلبسوهم. تاني تهادو تاع الطبق تاع الحنة راهي soldé فيهم، c'est-à-dire ديري l'affaire يا مدام. انا كنت قيست لكم هكا deux vestes تاع كاراكو غير شوية هكا باش تشوفوهم كيفاش يجوا. Donc حبيتكم تشوفوهم معايا. Donc واش قلت لكم، la vidéo تاعنا راهي presque بدات تلحق للنهاية ديالها. واش راح نقول لكم، راح نخليكم تاني تتصاور تاع quelques robes de soirée، فهمتوني؟ راح نخليهم لكم في الاخر تزيدوا تشوفوهم. على بالي راح ينالوا الاعجاب ديالكم. Les tailles قلت لكم راه عنده ال grande taille، عنده ال 48، عنده 50، عنده طويله، عنده القصيره، الالوان عنده ال bleu nuit، عنده ال grenat، عنده ال noir، عنده الغوج، عنده ال rose، ال rose bébé، عنده ال noir. على بالي بلي ما تعطي. شوفوا هادوما les plateaux تاع les fiançailles، اللي حبت تشري، اللي حبت تكري. Donc profitez le maximum، راني نقول لكم profitez le maximum. ما راحش تندموا على هاد la promo، ما راحش تندموا على هاد le plan تاع نهار اليوم. قلت لكم تاني لاي معلومه، اي استفسار، راني مخليت لكم numéro téléphone، عيطوا فيه، قولوا لي l'adresse. ما قلت لكمش l'adresse، جاي في بليده بني يمينه، palais de la Reine. الحانوت هذا راه نعاود لكم، راه جاي في بليده في ولادي يعيش في بني يمينه، جاي مقابل juste قريب ال Top Shop تاع بني يمينه، ماشي تاع تخازمي، تاع بني يمينه. Donc شوفوا les robes blanches تانيت، قلت لكم ديروا palais de sinon عيطوا في numéro téléphone، راح يگيديكم très très bien. قلت لكم راه في بليده في بني يمينه، ما تراطيوش، ما تراطيوش la promo. راح نخلي لكم تاني تصاور تاع les robes de soirée، راح تشوفوهم معايا. هذه لهنا واحد la robe soirée لقيت واحد العروسة تقيس فيها مسكينه، خلاتني نكاميري لكم تشوفوا. عنده بزاف des trucs هايلين، على بالي راح يعجبوكم، راح ينالوا الاعجاب ديالكم. راح نخليكم la page Facebook تاني في صندوق الوصف، تدخلوا تزيدوا تشوفوا. قلت لكم les robes soirée ما قدرتش نصور لكم كلش tellement كان كاين بزاف les choix، كانوا كاينين بزاف. شوفوا هاد الكراك، والله الله، les robes soirée تاني حاجة magnifique. راهم كاينين les tailles، راهم كاينين les couleurs. شوفوا هادي في ال noir، سيت نصور لكم maximum واش عنده. شوفوا هذيك تاني في ال grenat، بزاف شابه، اللبسه تاعها بزاف شابه. عنده فيها normalement 3 numéros، 3 tailles. في هادي rose، هادي في ال grande taille، هادي تاني فيها حتى 50، هادي تاني في ال grande taille حتى 50. قلت لكم هذيك ال grenat ها هي فيها تاني ال bleu nuit وفيها les tailles. كاين هادو، ما كاين بزاف les robes soirée، سيت نكاميري لكم maximum. L'essentiel نتوما ديروا l'affaire، طفري يا مدام وما تراطيش. شوفوا كراكو هذا الله يبارك تاني مخدوم بالشعره باليد. donc واش نقول لكم، تهلاو في روحكم. la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم راهي لحقت النهاية تاعها. ان شاء الله هاد la vidéo تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تقولوا له جينا من طرف يوميات نينا باش تاكتيفيو ال code promo يزيد نقص لكم على le prix اللي راه دايرو. اللي حبت تكري تكري، واللي حبت تشري تشري. ان شاء الله ربي يزين ساعتكم كاملين، وان شاء الله اللي عندها فرح ولا راهي رايحة عروسه ان شاء الله زوج ده ان شاء الله ربي يهنيها. ان شاء الله كل يوم نطلع عليكم غير بصوالح شابين، غير بالطاقة الايجابية، غير بالفرح، نجيب لكم غير الفرح معايا، نجيب لكم صوالح اللي يفرحوكم. تهلاو في رواحكم، سلام.